حبيباتي، ها هي الماكلة واجدة ناضيه. دابا غادي نغطيها. والبنات هادي قلت لكم عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المقدمة دائما بحال هكا، تنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم رجعت معكم البنات بعد غيبه طويلة، سمحوا لي وما كنتش لخاطري وكنت مشغولة رمضان، ما بارطاجيت معكم حتى شي حاجة، سمحوا لي بصراحة الله. واليوم جيت لعندكم نقول لكم واش توحشتوني ولا ما توحشتونيش. اخوتي انا توحشتكم، توحشتوني، ما كتبتوا لي commentaire، ما كنتوا لي فينك ما والو. خوتي هادشي كنضحك معاكم وصافي. غنقول لكم البنات رجعت لكم اليوم بال commande، نقول كاع حتى اي بنت ما عندهاش مسكينه الوراق، او اي بنت جات من المغرب وباقا ما عندهاش الوراق هنايا، نقول لك اختي خدمي من دارك وتربحي فليسات. خديمه خصها غير الدراع، بداي اختي من 50 اورو، سيري تقداي، جيبي لي اختي الطحين وجيبي لي الزيت وجيبي لي كسكسو واللحم والدجاج والمرغاز، حطيها اختي في الثلاجة وسيري Leboncoin تقيدي، وحطي اختي من l'application، حطي كاع التصاور ديال الطواجن والمسمن وكل شيء، غيبقاو يجيو عندك اختي clients للدار، يديو اختي يديو الماكلة ويشكروك عليها من الفوق وتربحي فليسات باش تمشي اختي ال vacances، وباش تشري اختي ال solde، وباش ديري اختي فليسات تحتك. يلا اختي معايا وتصنتي ليا مزيان. نقول لك اختي ال commande ساهله معايا، نقول لك اختي شحال كتخسري ديال الفلوس وشحال كدي من ديال الطحين، ونقول لك اختي كسكسو بشحال كيتقام عليك، والمدوسه بشحال كتقام عليك، والملوي بشحال كيتقام عليك. نقول لك اختي ال détail ما نخزن عليك والو، حتى الملويه غنقول شحال تبيعيها، ونقول لك الكيلو طحينه شحال كيعطيك. ولكن كل فيديو غيكون بوحدو. اليوم كاين فيديو درفيسه، عندي جوج كوموندات البنات درفيسه، وتبارك الله غير جوج كوموندات فلوس نهار انت جالسة في دارك اختي، خدمة نهار اللي كيخدمها بنادم في الزنقة غتخدميها انت في دارك وانت مريحه بجوج كوموندات ولا ثلاثة الكوموندات. اليوم عندي جوج كوموندات البنات ديال الرفيسه، وعندي حبيبه commande اخوتي ديال ما عارفين البنات انا مريضه من صبعاني، ما نقدرش كنعجن دائما ب les gants وكندير داك la recette ب les gants. كيما نتوما انا قلت لكم البنات هذه راه معشبه، فيها معلقه ديال راس الحانوت ومعلقة ديال الخرقوم ونص معلقه صغيرة ديال البزار والملحه وطريقه الخميره. هذه البنات تريد، هذا التريد ديال بورماج كتبيعوه البنات الكيلو. انا غادي نقول لكم باش كتبيعوه الكيلو وكيفاش كديروه، راه غزال كيحمق ما شاء الله. دابا هذه شوفي تبارك الله سمعتو الطرطيق، العجينة تبارك الله كتطرطق. دابا هذه غنعجنها وشوية وغندير لها البنات الميكا البلاستيكه وغنغطيها ونخليها شوية ونجي نوريكم كيفاش كندير الكريك. البنات هذا المعشب واحد كيجي غزال. صافي البنات بارك عليها. دابا اش غندير؟ غندير لها بشوية الزيت. هذه البنات ال commande اللي جاتني، هذه commande درفيسه ديال واحد السيدة يلاه ولدات، وقال لي جا الوالد دا الملوي، دار commande ديال 20 ملويه، واليوم جا البارح صيفط ليا وقال لي راه غادي نجي ندي التريد من عندك. ها المدهوصه زعما البنات كامل ديو عليا، قال لي غنجي ندير المدهوصه. لقيتوني اليوم كنوجدها باش غدا في الصباح يجيو يتغداو بها، يديوها يتغداو بها، لقاوني ساليتها. نقول لكم الثمن البنات داك الساعة ديال التريد، بقيتو معايا حتى الاخر في الفيديو باش نقول لكم الثمن ان شاء الله ديال التريد وشحال كيتباع وشحال كتباع المدهوصه وشحال ديال العدد ديال الناس كنبيعوا المدهوصه، العدد الناس شحال العدد وشحال التفصيل الصغير لواحد السيد بحال هكا زعما واحد. غادي نقول لكم كلشي، بقاو معايا حتى الاخر الفيديو ما تشوفين هانتوما معايا. المهم هنا البنات ها هي هنايا البنات سلقه هذه الكبيدات باش نديروا الكاشير، سلقه الكبيده بالحامض والمليحه والثومه باش هذيك الزفوريه هي اللي غادي نصايب بها الكاشير. العدس البنات مفزكه حيت دايرة العدس، واحد غنطيب به هو والحلبه وواحد غادي غنحطوه في التطبيقه ديال هذا. تبارك الله دابا فاش غادي يفزك راه غادي يكثر وصافي. ودابا صافي غنخليها دير باش نمشي نغسل الدجاج ديالي وداكشي، تكون هادي ترقدات الدجاج ديالي البنات. فاش كنقرب نغسلو فاش كنقرب زعما نشلو كنجيب واحد الحامضه كنطحنها بالجلود ديالها، بالقشور ديالها، بكلشي كنطحنها، ورق سيدنا موسى وكنرمي عليهم. تلفت والله الا سمحوا لي. حامضه على كملها مطحونه كنرميها على داك الدجاج ديالي باش كنخليه واحد الساعة وكنولي نغسلو، كيجي بنين البنات كيحمق. المهم ما نطولش عليكم باش نغسل الدجاج ونرجع معكم. بنات شوفوا هنايا طحنت الحامضه بقشورها بكلشي، هنايا الحامضات وسكينجبير وهو اللي كنحيد به الشحمه للدجاج. عرفتي البنات صدقوني كيجي بنين الدجاج الا غسلتوه تا ترقدوه في الملحة والحامض، من بعد كنغسلوه بهذا وكنحيدوا له داك الطلعبيط اللي فيه ديك الشحمه، وهذا كيجي بنين البنات. اللي كلا عندكم يدوخ في الدجاج نهائيا، الزفوريه ما كايناش والعظومه ما كياكلوهم الناس. انا اللي كلا دجاجي كيدوخ كيقول لي شنو دايرة فيه، كيبقاو الناس يتعاودوا تبارك الله عليا. الحمد لله والشكر لله. طريقتي واعرة سميتو ها نتوما، هذا باش كنغسل انا به. كندير الاخرى هكا، وهنايا عندي الزيت مخلط مع الطحين، كنشدو غير شيشة كنحطوها على هادي ايوا صافي. عاوتاني كنجيبو الاخرى كنحطوها هكا البنات، كنديرو لها هكا الشيشة باش كيتفرق لينا ساهل، باش من نبغيو نطيبو كيتفرق ساهل البنات. غير شيشة صغيرة ديال سميتو الزيت، حيت هذا الزيت والطحين. هانتوما نشد غير هكا يدي وصافي. ها هذا البنات هو التريد ديالنا ديال مكناس، ماشي مكناس يمكن المغرب كله كيديرو، ولكن زعما قلنا حنا كناكلوه بهكا بالتريد، حيت كاين اللي كياكلو بديك الحرشه. وهذا غندير بثلاثة هكا، وطريقه نوريكم كيفاش غادي نخبزهم. دابا نوريكم البنات البيع كيكون نديرو لكم بوحدو. البيع البنات نوريكم الطريقة ديال البيع والاثمنه وكتختلف، حيت هذا البنات هو المعطر كيختلف في البيع على العادي. نوريكم شحال كيدير لكم ديال الطحين، شحال كيدير لكم المكونات، وشحال تبيعوه. ان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله نحطو لكم ديال التريد. غنبقى هكا البنات حتى نسالي، غير يطيب نحطو تماكينات ونغطيه نخليه حتى يبرد شوية عاد نفرقو. ملي عاوتاني ديك الساعة ندير الاخرين. صافي هذا بركة عليه، كيحمقني البنات ناكلو هكا. هذا بركة عليه ونخليها هكا سخونة، اللي ما بردت عاد نحلها ونمشي نغطيها، نغطيها ونشد هادي. الجنابة البنات كنلقاو مزيان مزيان مزيان. هكا ياك دابا غنبقى اش كندير، كنبقى ندير هكا واخا يتقطع هكا عادي ماشي مشكلة البنات، واخا يتقطع لكم التريد ديالكم ضروري العجينة كتسخاف و كدير هاد الحركة. غنبقى غادا هكا تنسالي كلشي. فيما نديرو شي وحده كنقلبو، فيما نديرو شي وحده كنقلبو. ميشيل، baisse télé s'il te plaît. ايوا هكا البنات. فيما كندير شي وحده كنقلبو الاخرى تنسالي الكمية. داك الساعة كنبقى نحلو، كنبقى ندير له غير هكا يدير. من بعد فاش كنبغيو نعطيوه لل client راه كندخلوه للفران، كنقطعوه بالمقاص وكندخلوه للفران مع الدجاج محمر. الدجاج كيسخن هو كيسخن ونعطيوه للموالي. انا درت العجينة شوية مرخوبه، داكشي علاش هاد الخارز خفو بانوا ليا. شتي وراه ساهل، ما حا نتوما انا كنقلب وصافي. فيما درت شي وحده كنقلب. غادي نعطيكم شتي راه تبارك الله راه فيه الخير ديال سيدي ربي. دابا ندير لكم فيديو خاص ديالو نعطيكم كاع العتمينه وشحال كيتباع وكلشي. هذا هو اللي كندير انا. ساليت، ها ساليت الكيلو ديالي غير هكا، ساليت الكيلو ديالي. دابا البنات اش غادي ندير من بعد؟ غنبقى نفرقو وغنبقى ندير له هكا هكا يطيب شوية ونحطو صافي. راني لقيتوني كنقضي سميتها. شوفوا تبارك الله التريد ديالي البنات ها هو طاب. شوفوا ما شاء الله كي كيجي البنات كلوه غير بوحدو. شتي كلوه غير بوحدو البنات. شوفوا كتجي ها كتجي يديو كيبانو منها غزال ما شاء الله. كيجي التريد غزال عي وريقه. شوفوها كتجي كيجي رطب. ها نتوما كيجي لا قاصح لا والو. هزوهم ودير لهم هكا كيجيش قاصح وما كيجيش غليظ. ها نتوما ليه هزيتها شوفوا اليد كتبان كيجي لا غليظ لا والو. هذا هو التريد ديالي اللي client البنات. دابا نشوف ان شاء الله وغادي نقطعو ايوا ونخليه نمشي نشرب من الدجاج ديالي وداكشي. كنقطعو البنات بالموس، كنقطعو. دابا نوريكم من غنقطعو نسالي غنوري لكم. كنقطعها هكا كنشدو كنلويها بزاف. دابا نديرها انا سميتو كنبقاو نديروه رقيقه البنات. الموس ما عنديش ماضي بيني وبينكم، الموس اللي ماضي خليته عند اختي، ديته معايا وخليته عشان نقطع نوريكم كيفاش كيجي. ضروري يكون الموس ماضي، ما كانش الموس ديروا المقص. انا كيعجبني الموس. ال client البنات حسن نقطعوه هكا. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي. بلاتي نحيدو هاد التقطيعه اللي باقا بقات شاده. البنات كي كيجي التريد كيجي تبارك الله هكايا. شوفوا خصو يجي هكا باش ياكلو الناس كياكلو هكايا طويل. هانتوما شوفوا كي كتجي، شوفوا شحال رقيقه هي التريده البنات. كيجيش غليظ كيجي رقيق. شوفوا هانتوما شفتوه. انا ها كنحلو ليكم، اما هو كنهزوه كنديروا له غير هكا وصافي. ان شاء الله دابا غدا فاش غادي تجي الميراد ديه غادي نديرو لها في الفران يسخن مع الدجاج محمر. الا بقى لنا العمر البنات الغدا. شوف كيفاش رقيق كيجي. هانتوما شفتوا ما شاء الله كي كيجي. ايوا دابا غادي نديرو هادشي ديالنا في الصينية باش نغطيوه ان شاء الله. المهم باش نسالي وندير معكم مدوسه غنوريكم البنات. هذا راه غزال، هذا كيجي كيحمق زويون، كيجي رقيق. شوفوا كتجي هكا طويلة بالمقص، وبنادم كيجي كياكلها بصراحة كتعطي منظر. خليكم معايا حتى الدجاج محمر شوفين البنات. كنقطعها هكا كنشدو كنلويها بزاف. دابا نديرها انا سميتو، كنبقاو نديروه رقيقه البنات. الموس ما عنديش ماضي بيني وبينكم، الموس اللي ماضي خليته عند اختي، ديته معايا وخليته عشان نقطع نوريكم كيفاش كيجي. ضروري يكون الموس ماضي، ما كانش الموس ديروا المقص. انا كيعجبني الموس. ال client البنات حسن نقطعوه هكا. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي. بلاتي نحيدو هاد التقطيعه اللي باقا بقات شاده. البنات كي كيجي التريد كيجي تبارك الله هكايا. شوفوا خصو يجي هكا باش ياكلو الناس، كياكلو هكايا طويل. هانتوما شوفوا كي كتجي، شوفوا شحال رقيقه هي التريده البنات. كيجي شغليط، كيجي رقيق. شوفوا هانتوما شفتوه. انا ها كنحلو ليكم، اما هو كنهزوه كنديروا له غير هكا وصافي. ان شاء الله دابا غدا فاش غادي تجي الميرا ديه غادي نديرو لها في الفران يسخن مع الدجاج محمر. الا بقى لنا العمر البنات الغدا. شوف كيفاش رقيق كيجي. هانتوما شفتوا ما شاء الله كي كيجي. ايوا دابا غادي نديرو هادشي ديالنا في الصينية باش نغطيوه ان شاء الله. المهم باش نسالي وندير معكم مدوسه غنوريكم البنات. هذا راه غزال، هذا كيجي كيحمق زويون، كيجي رقيق. شوفوا كتجي هكا طويلة بالمقص، وبنادم كيجي كياكلها بصراحة كتعطي منظر. خليكم معايا حتى الدجاج محمر شوفين البنات. في هذه المرحلة هاد البصله مقطعه اللي غنطيب بها هذيك بورماشه ولا التريت هذيك الرفيسه. هنايا دابا غادي نقيها، نقطع هذه ونديرها كاشير. اللي عدس دابا شوية غادي نرميه في الكاسرونه ورمي فيه الربيع وشوية د المرقه ديال الدجاج. كنتسنى غير الدجاج. هنا البنات التريت، هنا التريت انا نوريكم التريت ديالي كيفاش قطعته commande باش هكا نتهنى منها. شوفوا البنات هذا هو التريد ديالي، هذا المعشب، تريد المعشب البنات. في المغرب كيتباع البنات في 3 كيتباع ب 700 في المغرب، هنايا كيتباع البنات ب 10 اورو. ها هو هذا هو المعشب. شوف كيجي غزال بنين، كتاكلوها البنات برماش والبنه كتاكلوها البنه. هذا شوفوا كي داير، شوفوا البريقه كي دايرة، ما قاصح ما والو، شفتوه ما قاصح ما حتى شي حاجة، ما كيتقرمش. كنخليوها البنات يبقى رطب. هذه البنات ديال القصعه، من بعد نقول لكم شحال الثمن ديال القصعه وشحال الثمن ديال الطباصل. خليكم معايا ما تشوفين. نولي نغطيه باش يبقى ليا رطيطب، حيت ال commande غادي يجي لها السيد بكري ان شاء الله ويديها. جاي من مدينة بعيدة، ساعة المكانة بعيد عليا هنايا، ساعة المكانة بعيد على هاد البلاصة فين ساكنة، وهكا كيجيو مساكن كيتشهاو حتى هما. مرتو عادي ولدات، الله يجعل ربي يكملهم بالخير. وتشهات رفيفه، ودابا هما كيكومونديو من عندي، واخا بعاد كيجيو يكومونديو. غنخليو هذا هنا صافي ونمشي نقابل الدجاج ديالي. البنات الدجاجة ديالي ضربت لها غسله مزيان بالحامض والملحه والخل الحامض والملحه وسكينجبير والحامض مطحون بقشورو. هنايا البنات في العطريه درت راس الحانوت، البزار الابيض والكري وشنو اخر درت، سكينجبير والقزبر يابس والزعفران شعره، هذيك ضمات الزعفران كتكون فيها الزعفران شعره. دابا البنات غنشرمل الدجاجة ديالي. عرفتي اش حليتها من هنايا؟ انا كنحل الجلدة كنغسلها بالملحه والحامض والسكينجبير باش تحيد ليا داك العبيط منها، وندخل الشرموله لداخل. هادو هما البنات بدينا في المدهوصه ديالنا باش غدا ان شاء الله يلقاها السيد واجدة. دايرة لا زعفران لا والو البنات حاليا، دايرة غير ضامه ديال الزعفران حيت فيها ديك فيها شوية الزعفران شعره وكتعجبني. شي بنات اش غندير هنا؟ غادي نشد هنايا، غادي ندخلها حتى لداخل هاد التقطيعه حتى من هاد الجهة، غادي ندخلو شوية الشريميله، ندخلو شوية الشريميله حتى لداخل. ما كنديرش البنات الملحة انا نهائيا، حنايا في دارنا كنديروا الملحة في الدجاج وسكينجبير وكنبيتوه حتى الصباح، عاد كنغسلوه البنات بعدا وكيتسقطر، وكنديروا عاد في الملحة والخل، الملحة وسكينجبير والحامض، وكنحيدوا منه كاع داك التلعبيط بالملحه وكنخليوه يبات فيها، كيبات حتى لغدلين عاد كنحيدوه ونغسلوه هكاك مصافي، ما كنطيبوش بالملحه نهائيا. وهي البنات ما نقول لكمش كيجي واحد البنه في الدجاج رائعة، كتلقاو الناس كاملة كتاكلوا عندي وكتقول لي علاش ما كديريش الملحة، ومني كيذوقوا الدجاج كيتصدموا كيلقاو واحد البنه غزاله، ماشي بحال اللي كتزيدوا الملحة. البنات الملحة هي تكون شارب هاد الدجاج. الصراحة اللي كلات يقول لي غريب هاد الشيء كيفاش ما كديروش الملحة. والله الا البنات الصراحة انا وعيت على امي ما كديرش الملحة، حتى انا ما كنديرش الملحة. البنات كبرنا هكاك صافي، كبرنا بهذيك الطريقة، كبرنا بالطريقة صافي الملحة ما كنديروهاش. ما عارفوا ان خواتاتي الدجاج اللي عندنا هنا تيكون ما فيهش فين غتسدي ولا داكشي، كيكون كله مشروط. هاد الخيط هذا غسلته مزيان بجافيل وصافي، ودابا رجعته للدجاج، غربت دجاجتي. غربتو الدجاجة ديالنا. طبيعة الحال فاش غنبغيو نعطيوها لل client ما غاديش نخليو الدجاجة هكاك. هانتوما نديرها في الطنجره ونشد هاد الشي ديالها. غادي ندير البنات بصله كبيرة مشلضه صافي، وغادي نردها دابا تدخل فيها ديك العطريه مرة في الدجاج ديالي. عاد البنات في هذه المرحلة انا ما كنرميش البصله حتى كتدخل ليا العطريه بالدجاج، ولكن راني ساهيه ما فهمتش، سهيت البنات ورميت البصله. البصله ما كنرميوهاش في هذا الوقت حتى كتدخل لينا ديك العطريه في الدجاج من كنبغيو نطيبوه، ولكن معليش دابا غادي نخليه هكا. حتى ياخذ ليا ديك العطريه، ما ندير لا زيت لا والو. من بعد غندير الثومه وندير البيضة ديال المعدنوس وقزبر اللي دايرة هنا. هذه غادي نطيب بها العدس، غنطيب بها البصله، هذه غنطيبها مع العدس. وانتم معايا مرحلة مرحلة. كتجي زوينة البنات المدغوسه، واعرة كتجي. نخليكم معايا من بعد وتشوفوا المدهيسه ديالي كيفاش كتجي. دابا نحيد الليغات، صافي. دابا هي غادي توجد ان شاء الله. الكاشير ديالي ها هو درتو، دابا غندخل نطيبو. هذا هو ال client اللي دايرة كاشير مصايبه لل client، حيت هما غير 3 ديال الناس. البنات غادي نبدا نمرق. ها هي الدجاجة قلبتها على صدرها، ودابا غادي نبدا نمرق. غنرمي هادي معاها، بسم الله. نميها سخونة البنات، من سخون الدجاج كبو، نميها سخونة ماشي باردة. صافي غيبقى تيطيب هنا البنات حتى يطيب على خاطرو. وغادي ندوز نطيب العدس شوية يغلى، وغادي نرمي عليه كاس ديال الزيت البلدية، زيت زيتون. المهم الاصدقاء ديالي كي صبحتوا لاباس عليكم مزيانين؟ الصباح هذا راه لا غدين ديال المدهوصه. المهم شوفي السيد راه جاي ال commande، دابا غادي نبدا نوجدها له. كاينه جوج كوموندات، كل واحد باغي نص دجاجه البنات، حيت وحدين ما كياكلوش اللحم باغيين غير يبنوا، والاخرين بغاو تما غير نص دجاجه. هنايا البنات، هنايا تريد سخون، هنا الكاشير سخون، هنايا البيض سخون، هنايا شوية ديال التمر دايرة على مسكينه نفيسة وما لقيتش غير دي بانيت وصافي. وهنايا الدجاج ديالي تا هو سخون، انا نوريه لكم هنا البنات. نوريكم هنا مقرب الكاميرا. الدجاج هنا البنات سخون، الماكلة راها كتسخن وصافي. دابا غادي نبدا نحط. بسم الله. سخونة باقا. باقا تبارك الله سخونة. ماشي فيه ضروري كنكبو نمرقو باش البلا ما تجيش ناشفة. وانتم تهليت فيهم 3 ديال الناس. نحيد عليا الطاجين. حبيباتي ها هي الماكلة واجدة ناضيه، دابا غادي نغطيها. والبنات هادي قلت لكم كنبيعها البنات ب 30 اورو، كنبيعها ب 30 اورو البنات. هادي ديال 3 ديال الناس نص دجاجه 30 اورو، والكبيرة كنبيعوها ب 60 اورو. وراني تهليت فيهم البنات، هادي راه 30 اورو فيها كاع لا كاشير لا بيض لا والو، تهليت فيهم حيت المراة عاد والده وتستاهل. المهم البنات بعد ما ساليت ال commande ديالي، ها هي ال commande سخونة البنات، كتبقى بصراحة سخونة، كتعطيو المهنة ديالكم اللي كيوليو يرجعوهم ليكم كاع ما تخافوا منها. كما قلت لكم هذا التبسيط فيه 3 ديال الناس داير، كل واحد واش كيبيعو. كاين اللي كيبيعو ب 35 اورو، كاين اللي كيبيعو ب 40. اي هاد التبسيل هذا، هاد التبسيل تكون فيه دجاجه، هاد التبسيل اللي دايرة انا تكون فيه دجاجه غتبيعو ب 40 اورو، انا دايرة فيه غير نص دجاجه ب 30 اورو. ولا كانت ديال 8 ديال الناس كتبيعوها ب 60 اولا 70. نتوما شوفوا شنو دايرين فيها، الا كانت غير عادية ب 60، ولا كانت فيها بريتيش وداكشي يعني مقادين عليها مزوقين عليها كتبيعوها ب 70. المهم شنو كديروا قبل ما يجيو عندكم ال clients؟ الا كيعيطوا لكم في الطريق كتسخنوا التريد والدجاج ديالكم اللي تحمر كتسخنوهم صافي، كتجيو كتقادوها وتغلفوها papier aluminium، كتبقى سخونة البنات صافي، وكتكبوا المرقه كما قلت لكم وصافي. هذه هي اليوم الرفيسه ديالنا. الثمن عطيتو لكم هذه ب 30 اورو باش ال client واخدها، والاخرى حتى هي ب 30 حيت كل وحده فيها نص دجاجه. الاخرى غادي يجيو حتى ل 12 ونص، وهذه مع 11 دابا 11 و20 دقيقة غيديها السيد يتغدى بها. وهادشي اللي كاين البنات. المهم بقاو معايا فيديوهات اخرين غنعطيكم الاثمنه ديال بزاف ديال الحاجات اللي كنصايب. انا بغيت ن partager معكم البنات غير باش تخدموا على راسكم بحالي، حتى نتوما تعاونوا مع راسكم علاش لا. المهم عجبكم الفيديو ما تنساوش بارطاجيو الفيديو، ديروا like و commentaire و commentaire البنات، commentaire و abonnez باش يوصلكم الجديد. bye bye عليكم، bye bye.